لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين ما نشتهيه. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما.